السلام عليكم ومرحبا بكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم عروض وهميزات ديال بيمس ديال يوم الثلاثاء 30 يناير. كونوا في الموعد، راهم جايبين بزاف ديال الحوايج كنحتاجوها في الشهر الفضيل. مرحبا بكم، نبداو الفيديو. عندنا هنايا الدقيق ديال ميمونة 12 كيلو زايدين فيه 2 ديال الكيلو هديه، كيبقى ب 4 درهم و37 الكيلو، 52 درهم فاصلة 50 ل 10 كيلو 12 كيلو. دقيق كامل ديال مزية 42 درهم فاصلة 50، كيبقى ب 8 درهم فاصلة 5 للكيلو. دقيق فينو مزية 89.90 10 كيلو، كيبقى الكيلو 8 درهم فاصلة 99. ودقيق كامل السميده ديال مزية 3 كيلو كتبقى ب 31 درهم، كطيح لينا ب 10 دراهم فاصلة 63 الكيلو. دقيق متموره ممتاز force كيبقى ب 38 درهم فاصلة 90 10 كيلو، كيبقى الكيلو 3.89 باش كيتقام علينا الكيلو. ندوزو دابا للعسل. عسل مولينا كيلو و 900 غرام كيبقى ب 21 درهم فاصلة 90. وعسل الازهار كيبقى كيلو فاصلة 80 غرام ب 109.90. ندوزو دابا للزبده طرية ومبستره 84 درهم فاصلة 90 الكيلو، والصراحة جاتني رخيصة، اكيد غادي نحتاجوها للتحضيرات ديال رمضان، الله يجيبو لينا بالصحة والعافية. ندوزو دابا للزنجلان 800 غرام 44 درهم فاصلة 90، حتى هو صراحة ثمن ممتاز الا كان زنجلان بلدي. ندوزو دابا اللوز، اكيد غادي يكون هذا لوز ممتاز ولوز طبيعي لان الثمن ديالو 46 درهم فاصلة 90 ل 500 غرام، ماشي الكيلو، 500 غرام 46 درهم فاصلة 90. الا كان بلدي لوز مزيان راه غادي يكون هذا هو الثمن ديالو. ندوزو دابا الماء الزهر اللي تنحتاجوه حتى هو في هاد الشهوره 6 درهم فاصلة 90 ل 200 مليلتر، 250 مليلتر. فرماج حمر ايضام داير 99 درهم فاصلة 90 للكيلوغرام. حداه جبن للدهن داير 59.90 96 قطعه. وجبنه بيضاء حتى هي كيلو ب 49 درهم فاصلة 90. هذه قهوة مطحونه اللي معروفة في بيم، بزاف البنات مجربينها كيشكروها، دايرة 36 درهم فاصلة 90 250 غرام. بالنسبة للورقه ديال البسطيله اللي كلنا جربناها وصدقت لينا، دايرة 500 غرام دايرة 15 درهم و90. جبنه بيضاء طويلة كتوزن 500 غرام دايرة 29 درهم فاصلة 90. هذا جبن ديال البيتزا كنستعملوه بزاف في الشهر الفضيل، حتى هو ضروري منه، كيوزن كيلو ب 58 درهم فاصلة 90. بالنسبة للانشون داير 25 درهم فاصلة 50، جوجات promotion في هذا الشهر. والكاشير مرتديلا دايرة 22 درهم فاصلة 90، دايرينهم الجوج، وحده فيها 500 وحده فيها 600 غرام. هنايا بيم دايرة تخفيض في الحليب UHT 57 درهم فاصلة 90 ل6 ديال الباكيات، يعني 6 ديال اللتروات. هنايا دقيق الحليب ديال الاطفال 41 درهم فاصلة 90 ل 500 غرام. هذه شوكولاتة للدهن كتوزن 1.500 غرام ب 69 درهم فاصلة 90. شوكولاتة مزيانه ومتوفره بزاف، كياخذوها بزاف الناس في بيم لان المذاق ديالها زوين. كيك محشوه بكريمه ديال الشوكولات، كل وحده كتوزن 40 غرام، فيها 5 غير ب 8 دراهم فاصلة 90. يعني ولاو دايرين تخفيضات بزاف هادشي ديال les بيمو والبيموات ديال الدراري. هنايا بسكوي محشو تا هوايا ب 11 درهم فاصلة 90. عصير ديال الفواكه 5 دراهم فاصلة 50. هنايا بيم جايبه حتى ادوات ديال التنظيف، عندنا الشطابه بالعصا ديالها ب 19 درهم فاصلة 90، شطابه حتى هي 19 درهم فاصلة 90، وعندنا كراطه حتى هي ب 19 درهم فاصلة 90. الصراحة هادو ما عمرني ما جربتهم، ولكن ان شاء الله الا لقيتهم غدا ان شاء الله الثلاث غادي نمشي ناخذهم ضروري. هنايا منشف ديال اليدين ديال المطبخ كيكون ضروري في الكوزينة 27 درهم فاصلة 90، وراه كبير تبارك الله. وبالنسبة للورق صحي المرحاض داير 59 درهم فاصلة 90. بالنسبة للمعطر 15 درهم فاصلة 90، وواحد المنشف اللي كنشفو به في المرحاض اولا في la cuisine ب 4 درهم فاصلة 90. مجموعة ديال الشامبان Ultra Doux 64 درهم فاصلة 90، جوج ديال القراعي. وهاد الماركة هادي راه مزيانه، دايرين ليها ثمن مناسب 64 درهم فاصلة 90. gel douche 500 مليلتر بانواع مختلفة بروائح مختلفة 12 درهم فاصلة 90، اللي هو ثمن مناسب بالنسبة ل gel douche. نخليكم هنايا، وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا على المتابعه، لفيديو قادم ان شاء الله.